في 14 من أكتوبر 1993 فُجِع الوسط الرياضي في إيطاليا وفي مدينة جنوة تحديدا بوفاة رجل الأعمال ومالك نادي سامبدوريا باولو مانتوفاني، لتكن بداية العد التنازلي لنهاية العصر الذهبي. Diciassettesimo, Vialli raddoppia per la Sampdoria e il fischio finale, la Sampdoria ha vinto la Coppa Italia. Ecco Matarresi a sinistra, l'appoggio a Saneso, il tiro في عام 1946 تم دمج ناديي سامبدورينيزي واندريا دوريا ليصبح المسمى بعد الدمج سامبدوريا، ومنذ ذلك العام تغير شعار النادي حتى وصل إلى الحالي عام 1984 والذي بدأ معه عهد البطولات في تاريخ النادي مع تعديل طفيف عام 1997. بعد الدمج عام 1946 ظل سامبدوريا في مراكز الوسط فترة طويلة، وتحسنت الأمور في نهاية الخمسينات على مطلع الستينات بتحقيق الفريق المركز الرابع مرتين، إلى أن سرعان ما انهار الفريق في الموسم التالي حتى هبط في موسم 66 لأول مرة في تاريخه، وعاد الفريق سريعا إلى السيريا A لأنه دائما ما كان يعاني ويحاول الهروب من شبح الهبوط مجددا، إلى أن ذلك حدث مرة أخرى موسم 77 حينما خسر الفريق آخر مواجهة الموسم ضد اليوفي، ولا زال سامبدوريا خلف جاره في رصيد البطولات حتى جاء رجل الأعمال باولو مانتوفاني في صيف 79 واستحوذ على النادي. Più civiltà sugli spalti che in campo, però anche in campo dopo i primi 5 minuti l'ha visto qualcuno, si porta così Roselli بعد أن استحوذ مانتوفاني على النادي في صيف 79 قام الفريق بعدة انتدابات وبيع لاعبين مع الإبقاء على مدرب الفريق لامبرتو جورجيس المتواجد من الموسم الماضي، لكن مع البداية الغير موفقة تمت إقالته بعد الجولة الثامنة، ثم التعاقد مع مدرب مغمور لاورو تونياتو، وتحسنت النتائج حتى اقترب الفريق من العودة إلى السيريا، لكن المحصلة النهائية كانت المركز السابع. ورغم أن الأمور كانت أفضل مع لاورو إلا أنها لم تشفع له لدى مانتوفاني لكي يبقى. في الموسم الثاني تم التعاقد مع مدرب متخصص في بطولات السيريا بي إنزو ريكوميني، وجميع الانتدابات التي قامت بها إدارة الفريق في عهد ريكوميني لم تكن مؤثرة باستثناء لوكا بلغريني، وأنهى الفريق موسمه في المركز الخامس. وزاد الأمور سوء أن الغريم التقليدي جنوا صعد للسيريا، ومع بداية موسم 81-82 كانت النتائج سيئة في بداية الدوري، وبعد الخسارة من ليتشي في الجولة الخامسة تمت إقالة ريكوميني، يأتي بدلا منه رينزو أوليفييري. بعد ذلك بدأ الفريق في نسق تصاعدي مع أوليفييري حتى جاءت الجولة قبل الأخيرة على ملعبه في مواجهة ريميني، فكان التعادل كافيا لضمان الصعود إلى السيريا. وفي مسابقة كأس إيطاليا وصل الفريق إلى نصف النهائي.
يبدأ العصر الذهبي للسام. في أول سوق انتقالات للسام بعد عودته للسيريا ركز على استقطاب المواهب الشابة باستعارة داريو بونيتي من روما وعودة الفييرو كيوري من بولونيا والتعاقد مع أليساندرو رينيكا من فيتشينزا، وكان أهمها التعاقد مع الموهبة الشابة صاحب 17 سنة روبرتو مانشيني. لكن ذلك لم يمنع من استقطاب لاعبين يملكون الخبرة والإضافة للفريق مثل الأيرلندي ليام بريدي القادم من اليوفي والمهاجم الإنجليزي تريفور فرانسيس القادم من مانشستر سيتي وبطل أبطال أوروبا مع نوتنغهام فورست. بدأ الفريق موسمه بكأس إيطاليا لكنه خرج من الدور الأول بانتصار وحيد من 5 مباريات محتلا المركز قبل الأخير. في بطولة الدوري عليه مواجهة اليوفي والإنتر وروما على التوالي، لذلك كان هناك تخوف من أن تتسبب هذه المباريات الصعبة في البداية بدخول الفريق في مرحلة الشك والعودة من جديد إلى السيريا بي. بعد أن حقق الفريق 3 انتصارات في أول 3 جولات وأمام أقوى المرشحين للمنافسة على السكوديتو، تباينت النتائج بعد ذلك وتراجع الفريق في سلم الترتيب. قل الخبرة بالإضافة إلى تأثير إصابة فرانسيس والتي تسببت بغيابه لمدة شهرين. في نهاية ديسمبر تراجع الفريق إلى المركز الثامن واستمر في وسط الترتيب أغلب فترات الموسم، وفي النهاية كان الترتيب المركز السابع محققا 8 انتصارات من 30 مباراة و15 تعادل و7 هزائم محرزا 31 نقطة. لكن بالمجمل تحقق المطلوب، لذلك من الطبيعي استمرار رينزو أوليفيري لموسم ثالث. وفي صيف 84 دخل السام بالميركاتو بهدف التوازن ما بين المواهب الشابة ولاعبي الخبرة في محاولة لأخذ خطوة إلى الأمام. تعاقد مع الحارس المخضرم إيفانو بوردو القادم من الإنتر ودومينيكو ماروكينو من اليوفي وفيركود من روما، بالإضافة للمواهب الشابة فاوستو باري وروبرتو جاليا مع عودة داريو بونيتي إلى روما. في هذا الموسم وضع على الفريق النضج وحقق في مرحلة الذهاب 7 انتصارات رغم المعاناة مع إصابة تريفور فرانسيس والتي تسببت بغيابه عن نصف المباريات. أنهى فريق الذهاب في المركز السادس، وفي نهاية الموسم تراجع إلى المركز السابع لكنه محقق 12 انتصار أكثر ب4 مباريات عن الموسم الماضي. وفي كأس إيطاليا وصل الفريق إلى ربع النهائي لكنه خرج بعد تعادلين ذهابا وإيابا بسبب أفضلية خصمه نادي تورينو بالتسجيل في أرض الخصم. بعدما ثبت الفريق قدميه على أرضية صلبة وجدت الإدارة أن مرحلة أوليفيري انتهت، يتم التعاقد مع مدرب سابق هو أوغينيو برزيليني. برزيليني سبق وأن كان مدرب لسامبدوريا لموسمين من 75 حتى 77، وهو المدرب الذي هبط معه الفريق في موسم 77. لكن خلال ال5 سنوات التي كان فيها سامبدوريا يعاني في السيريا بي كان برزيليني يعيش أجمل سنوات مسيرته مع الإنتر محققا عدة ألقاب أهمها لقب سكوديتو موسم 80. لذلك كان منتوفاني متفائلا وقام بتلبية طلبات برزيليني في سوق الانتقالات الصيفي سنة 84. في صيف 84 تفاجأ جمهور سامبدوريا برحيل الأيرلندي ليام بريدي إلى الإنتر مقابل مبلغ مالي واستعارة إيفاريستو بيكالوسي. أما المبلغ المالي تم تحويله لصفقة بطل أوروبا مع ليفربول الاسكتلندي جريم سونيس، لكن لم يتخلى سامبدوريا عن التوجه إلى الوجوه الشابة، لذلك تم التعاقد مع مورينو مانيني وأنطونيو باغانين وفاوستو سالسانو والمهاجم الشاب القادم من كرومونيزي جيانلوكا فيالي.
يشكل ثنائي مرعب مع مانشيني، والثنائي في عمر 20 عام. يتم تأمين مستقبل هجوم سامبدوريا لسنوات قادمة. استطاع سامبدوريا في هذا الموسم من تحقيق أفضل مركز في تاريخه، وهو المركز الرابع، والذي سبق وأن حققه في مطلع الستينات. لم يخسر في 30 مباراة سوى في 5 مباريات، وسجل هجومه 36 هدف واستقبل 21 هدف، ويصبح ثاني أقوى دفاع في الدوري بعد البطل فيرونا. لكن على مستوى بطولة الكاس استطاع الفريق الوصول إلى المباراة النهائية ليضرب موعدا مع ميلان في مباراتي ذهاب وإياب، الأولى في ميلان والثانية في جنوة. بعد الفوز ذهابا في السانسيرو، أصبح سامبدوريا على بعد خطوة من أول لقب في تاريخه أمام جماهيره في لويجي فيراريس. يلعب سامبدوريا بأفضلية الفوز ذهابا 1-0، وهو الذي استطاع هزيمة ميلان في الدوري ذهابا وإيابا، ويريد تكرارها في الموقعة الأهم في تاريخه. Sunes, Vialli di testa davanti a Terraneo, 3 metri, deviazione di Vialli, parata di Terraneo in calcio d'angolo, battuto, Mancini, eccone un altro, palo, cross di Salzano, gol, Mancini porta in vantaggio la Sampdoria. Salzano, servito molto bene da Paganin, Salzano al centro, Vialli, 2-0, Vialli. Diciassettesimo, Vialli raddoppia per la Sampdoria. Carnecchia prova. Incocciati, Di Bartolomei, Virdis, Scarnecchia, tiro di Scarnecchia, Virdis, fuori, no, gol, Virdis, gol, cross di Scarnecchia, deviazione di Scanziani, colpo di testa di Virdis ed è il fischio finale. La Sampdoria ha vinto la Coppa Italia e si conclude così una splendida stagione del calcio italiano. Ecco Matarresi a sinistra, Mantovani a destra, il capitano della Sampdoria Scanziani, che riceve la Coppa Italia. L'anno prossimo la Sampdoria nella Coppa delle Coppe. بعد أن حقق سامبدوريا أول لقب في تاريخه، ارتفع سقف الطموحات لدى الجميع، لكن في نفس الوقت لم تعد ترى إدارة سامبدوريا أنها في حاجة بالقيام بسوق كبير في الانتقالات الصيفية رغم رحيل أليساندرو رينيكا إلى نابولي. لكن ما حدث في موسم 85-86 كان عكس ما توقعه ابن السام تماما، المركز ال11 في بطولة الدوري وخروج من الدور الثاني في كأس الكؤوس الأوروبية، لكن استطاع الفريق الوصول إلى نهائي الكأس مرة أخرى بمحاولة لإنقاذ الموسم والحفاظ على لقبه، وهذه المرة الخصم في النهائي الفريق الأفضل. Interviene Tovalieri, calcio di rigore, fallo su Tovalieri, Desideri contro Bordon.
ed è gol. È il 45esimo del primo tempo. Desideri su calcio di rigore porta in vantaggio la Roma. Ha tirato Francis, colpo di testa di Graziani, tiro di Mancini da buona posizione. Graziani, c'è un fallo di mano e c'è un incidente fra Graziani che viene espulso. Incidente fra Graziani e Paganin. C'è nessuno, non può centrare Pallomeni, infatti passa indietro verso Giannini, ancora in Pallomeni, sceglie la Roma la tattica di mantenere il possesso del pallone, ancora in Pallomeni e gol di Seresso al 45esimo del secondo tempo, il gol Coppa Italia. Il presidente della Lega Matarrese che alza la coppa e la consegna a Pruzzo, il capitano della Roma. بعد موسم خالي من الألقاب تمت إقالة برزليني والبديل اليوغوسلافي بوسكوف، وعاد السام للسوق بقوة من جديد واستقطب أبرز نجوم الكالتشيو في السنوات الأخيرة، وهم الألماني بريجل الذي قاد إلى سفيرونا قبل موسمين لتحقيق السكوديتو، والبرازيلي سيريزو القادم من روما بعد 3 سنوات حقق فيها كأسين. لكن مع مغادرة سونس إلى رينجرز وفرانسيس إلى أتلانتا وجاليا إلى فيرونا، والحارس المخضرم بوردون إلى نادي في الدرجة الثانية وهو ساري ميسي، وكان بديل الحارس الشاب القادم من بولونيا جيانلوكا باليوكا. بوسكوف كان يعيش موسم الثالث في إيطاليا بعد موسمين مع أسكولي لم تسجل نجاحا، خصوصا أن الفريق هبط معه للسيريا بي، وعانى في البداية وبعد مرور 7 جولات بدأت النتائج بالتحسن، وتحسنت أيضا أرقام الهجوم وخصوصا فيالي الذي استطاع تسجيل 12 هدف في بطولة الدوري و16 هدف في كل البطولات. الحصيلة النهائية كانت العودة إلى مراكز المقدمة بتحقيق المركز الخامس، لكن في بطولة الكأس كان الخروج من الدور الأول. في صيف 87 لم يكن سامودوريا في حاجة للقيام بتعاقدات قوية. بدأ تأثير اليوغوسلافي بوسكوف واضحا، الفريق تقدم خطوة إلى الأمام وحقق المركز الرابع. وفي كأس إيطاليا الوصول إلى النهائي الثالث خلال 4 سنوات بعد تجاوز الإنتر في نصف النهائي. في ذهاب النهائي أمام تورينو في جنوة كسب السام بالمباراة بنتيجة 2-0. دخل السام مباراة الإياب في تورينو بثقة عالية، لكن لم يكن أحد يتوقع هذا السيناريو. Si apre un bello spazio sulla sinistra, Polster va al tiro, gol da parte del Torino, c'è forse una deviazione in autogol. Forse deviati. Va bene così, è calcio.
aggancia Salzano, gol di Salzano, gran sinistro a volo di Salzano, ha indovinato. رغم تلقيهم لهدفين عكسيين استطاع سامبدوريا الصمود حتى الأوقات الإضافية وكسب اللقب الثاني في تاريخه. بعد العودة إلى الألقاب مجددا كانت الخطوة التالية لإدارة سامبدوريا تثبيت الفريق في دائرة المنافسة على الألقاب. تم التعاقد مع نجم نادي برشلونة فيكتور نونيز، واللاعب المخضرم دوسينا من نادي أودينيزي، والمدافع الشاب كاربوني من نادي بارما، مع رحيل أنطونيو باغانين إلى أودينيزي. دخلت العناصر الجديدة التشكيلة الأساسية وكان لها التأثير على نتائج الفريق، وبدأ الفريق بقوة في بطولة الدوري. مع نهاية شهر ديسمبر 88 كان الفريق بالترتيب الثالث خلف الإنتر ونابولي، وفي بطولة الكأس وصل الفريق إلى ربع النهائي. أما في بطولة كأس الكؤوس الأوروبية وصل الفريق إلى ربع النهائي أيضا. Ci ha provato, ci riprova ancora e Cerezo arriva e segna. Lancio che va verso Bonomi all'indietro con colpo di testa e finalmente. خسارة مباراة السانسيرو أمام الإنتر في الجولة 22 عصفت بآمال الفريق في المنافسة على الدوري بعدما توسع الفارق إلى 8 نقاط، لكن وصل الفريق إلى النهائي في بطولة الكأس والنهائي في بطولة كأس الكؤوس الأوروبية بعد فوزه على ميشيلين البلجيكي في إياب نصف النهائي بنتيجة 3-0 بعد خسارة الذهاب 2-1. Adesso il lancio lungo, vai Dossena, è l'unico, solo, smarcato, tocca a lui risolvere la partita, non così avanti, si porta fuori, tira e segna finalmente, eccolo, l'avevo detto, bisogna opportunità ancora di andare in avanti, eccolo qui, gol e fa 3, e allora è goleada, è andato a segnare il terzo gol, proprio il più piccolo. وفي 10 من مايو كانت اللحظة التاريخية في مواجهة برشلونة في العاصمة السويسرية بيرن على نهائي أبطال الكؤوس الأوروبية. Es un hombre de una gran experiencia internacional. Diga que comienza el partido, lo va a hacer ahora, pone la pelota en juego el Barcelona. Víctor, Pellegrini y Lineker, continúa el inglés, Sanko Lineker se ha ido ahora muy bien de par y atención al centro de Lineker, ha llegado Roberto y Salinas, gol del Barcelona, el centro de Lineker, Roberto y Salinas a los 3. Toda la parte derecha del Barcelona, ahí aparece Urbano hacia Salinas, ha disparado y qué oportunidad ha tenido Boris Salinas, qué oportunidad del Urbano, adelantado muy bien a Viali, Pellegrini, Spiglistain, ahora le ha regateado bien a Lovisio, 3 hombres del Barcelona a la espera del centro, Roberto, una jugada importante. Soler en la jugada individual, Roberto se ha ido de Bonomi, ha salido muy bien López Recarte, Lineker está esperando, Lineker y gol de López Recarte. Recarte acaba de sentenciar la final en este contraataque del Barcelona. Lineker acaba de sentenciar en este contraataque del Barcelona a los 34 minutos. بعد السقوط مستوى نتيجة في المباراة النهائية بسبب ضعف الخبرة في مباريات من هذا المستوى. ضيع سامبدوريا على إيطاليا احتكار بطولة الموسم الأوروبية بعد فوز ميلان بالأبطال ونابولي بكأس الاتحاد. لكن لا زالت هناك فرصة لإنقاذ الموسم، وهي المباراة النهائية لكأس إيطاليا أمام نابولي، بالإضافة إلى مباراة كأس السوبر الإيطالي في أول نسخة منها أمام ميلان، والتي ستقام بين مباراتي الذهاب والإياب من كأس إيطاليا. في مباراة الذهاب في السان باولو خسر سامبدوريا بنتيجة 1-0، وزاد الأمور سوءا بأن خسر كأس السوبر أمام ميلان 3-1. لذلك مباراة الإياب في لويجي فيراريس الفرصة الأخيرة أمام بطل كأس الاتحاد الأوروبي بقيادة مارادونا وكاريكا وأليماو. Samp nella tradizionale casacca, Dossena, Victor aggancia bene, mette in mezzo Vialli, colpo di testa e gol, gran gol di Vialli per Mancini, si coordina Mancini, parte il cross, Cerezo, gol della Sampdoria, 2-0 di Torino Cerezo. 37esimo del primo tempo, la Sampdoria raddoppia con
Mancini, gol. Siamo al 12° del secondo tempo. Mancini, telecronaca relativa alla seconda finale di Coppa Italia. La Sampdoria ha battuto per 4-0 nella gara di ritorno in Napoli, si aggiudica la Coppa Italia che viene ricevuta dalle mani del suo presidente Mantovani. Ha premiato l'avvocato. في صيف 89 دخل السامبدوريا سوق الانتقالات وهو يعرف ما يريد: جوفاني إنفرنيتسي، أتيليو لومباردو، بالإضافة إلى سلوفيني كاتانيتش. بعد إنقاذ الموسم من بطولة الكأس أراد السامب المنافسة على كل شيء. في النصف الأول من الموسم الفريق كان في المركز الثالث محققا 22 نقطة خلف نابولي والإنتر، ومتخطيا المرحلة الأولى من بطولة الكأس. في بطولة أبطال الكؤوس الأوروبية وصل الفريق إلى ربع النهائي بعد أن تغلب على دورتموند. Posizione, parte Vialli, il tiro e la palla in rete, 1-0. 29° della ripresa. Vialli su rigore che si era procurato lui stesso. Mancini, il centro. Vialli e gol! Vialli e gol di destro, erano due giocatori smarcati, c'erano Salsero e c'era Vialli, doppietta di Vialli, è risultato ormai al sicuro, non c'è più niente da fare. لكن ما أفسد جمالية النصف الأول من الموسم هي خسارة كأس السوبر أمام الإنتر بالسان سيرو. في النصف الثاني من الموسم أصبح جدول الدوري مضغوط بشكل كبير، وذلك بسبب استضافة إيطاليا لكأس العالم في الصيف 90. في منتصف فبراير وفي الجولة 25 خسر الفريق مواجهة إلاس فيرونا. قبل ذلك بأقل من شهر خرج من المرحلة الثانية من بطولة الكأس، لذلك وضع بسكوف ولاعبيه بطولة الكؤوس الأوروبية نصب أعينهم. Parte il cross di Mancini, Viercolo, gol! Tira bene, Salsano, dà da quest'altra parte a Mancini ancora in mezzo, c'è l'autogol, clamoroso autogol. وفي نصف النهائي عليهم مواجهة موناكو بقيادة المدرب أرسن فينجر، وفريق يضم الإنجليزيين جلين هودل ومارك هاتلي، والأرجنتيني رامون دياز، والمهاجم الليبيري جورج ويا، واللاعب المخضرم كلاوديو بويل، والحارس الدولي جاني توري، والوجه الصاعد إيمانويل بوتي. وذهب نصف النهائي في موناكو. Era la partita col Valladolid alla quale facevo riferimento poco fa. Gol! Salsa e palla in gol a fare Doria con Mancini, effettuato il cross, colpo di testa, gol! Ha segnato, palla deviata ed è un'autorete, c'è il pareggio 2-2. وبعد ثنائية فيالي وتسجيل نتيجة إيجابية خارج الديار جاءت مباراة الإياب والخطوة الأخيرة للنهائي. Formidable parade de Tori, corner que va tirer Mancini avec Dossena, à nouveau Mancini. Petit coup d'œil de Mancini, oh là là, attention, ils sont 3 et but de Virchevod sur cette action menée par Mancini et Dossena. Mais attention pour l'instant la Sampdoria mène 1-0 et Carboni, nouvelle contre-attaque, Carboni face à Petit, centre de Carboni, le deuxième but, oui, de Lombardo. Deuxième but de Lombardo pour la Sampdoria. On n'est pas loin du chaos debout pour les Monégasques. وفي السويد وتحديدا في غوتنبرغ المباراة النهائية والفرصة المواتية لسامبدوريا لتعويض ما حدث في الموسم الماضي، والخصم هو عملاق بلجيكا نادي أندرلخت. ودخل السامب المباراة مفتقدا للاعب البرازيلي سيريزو وبتشكيلة إيطالية بالكامل باستثناء لغوزلافي كاتانيتش.
bien, se retrouve en finale cette année. En finale contre un grand Kovic que l'on avait vu sous un autre maillot blanc, c'était celui du Real Madrid. Cela faisait un mois que Jankovic ne jouait pas, il n'était pas dans l'arrière droit du Real Madrid qui avait passé une fort inconfortable soirée devant Peter Weir, l'ailier gauche et la... A noter que le groupe éliminatoire de la France, eh bien, le coup d'envoi sera donné le 30 mai. Virchowood, colpo di testa di Vierkovod, rivediamo, rinvio immediato lunghissimo di Pagliuca e c'è Mancini che va alla caccia del pallone. Mancini riesce a anticipare il pallone sulla linea di porta, c'è un difensore che lo mette fuori. Oui, il y a de l'erreur. Quelle sortie de Wild. De Grise. Oh oui. Il vaut mieux que ce soit pas Iliuka dans les buts. De Wild. Très bonne impression, ce Philippe de Wild. Et... سيطرة وفرص رائعة لسامبدوريا في الشوط الأول. Encore une balle profonde, encore pour Viali. Attention. Dossena che di prima mette in mezzo. Vialli, il tocco su Mancini. La palla è per Pari. Pari ancora. De Wilde, grandissima. Attention. Et là. Virchowood. Il y avait l'ami. Georges Grun sur le côté droit, voilà. Johnson, Grun, Pagliuca, elle est sortie. Butta in mezzo Koeman, lo Vierkovod che manca il rilancio, attenzione Gudjonsson limite, Gudjonsson tiro e Pagliuca para. Et voilà. لم يختلف الشوط الأول عن الثاني. ماذا عن الأوقات الإضافية؟ Katanec va sortir. Alors là on peut dire à Christian Jean. Lombardo qui est pris par Vervoort, mais il a du jus Lombardo. Ah, il a pu donner ce ballon. Ballon qui n'est pas fini, il tire et oh le poteau. Le poteau est... Il tiro di Salzano, il palo, la palla che sfugge al portiere, Vialli, gol. Juste de camp. Et donc Anderlecht, le Sporting d'Anderlecht. En tout cas, ce sont les Lombardo. Car la faute de deux buts de Julio Salinas et de Lopez écarté. Lombardo, superbe. Ouais. Salzano, 4 contre 3. Mancini sur le côté. Attention à ce centre. Mancini et but de Viali, le deuxième. Mancini. In penetrazione Mancini, parte il cross, gol! E gol! Roberto Mancini, non, c'était pas Dossena, c'était Manini. Mancini et Virchowood et voilà Sano. Siamo la nana bluce Luca Vialli segna per هذه المرة لم تفلت ولا بطولة من الأندية الإيطالية. سامبدوريا بطلا للكؤوس واليوفي لكأس الاتحاد وميلان للأبطال. شكلت حافزا كبيرا للإيطاليين قبل انطلاق كأس العالم 1990 على أرضهم.
كان صيف 90 مفاجئا لجماهير سامبدوريا بعد رحيل سالسانو وكاربوني إلى روما، بالإضافة لرحيل الأسباني نونيز إلى الدوري الاسكتلندي. وكان الاستقطاب الأبرز في صيف سامبدوريا هو اللاعب السوفيتي الأوكراني أليكسي ميشاليشينكو. ولأن الفريق وصل لمرحلة النضج على الصعيدين، متوسط معدل الأعمار والجودة الفنية، كان سوق الفريق هادئا رغم الأسماء المغادرة، رغم أن الفريق مقبلا على موسم صعب جدا، خصوصا أن الطموح هذه المرة المنافسة على اللقب. نابولي يريد الحفاظ على اللقب، والميلان بطل أوروبا مرشح فوق العادة، والإنتر بالإضافة لليوفي الغائب عن اللقب منذ 5 أعوام، وروما المنتظر بعد الصفقات الجديدة. كانت انطلاقة الموسم بالنسبة لسامبدوريا في شهر سبتمبر مثالية، فوزين داخل الديار على شيزينا وبولونيا، وتعادلين ثمينين أمام فيورنتينا واليوفي خارج الديار. وفي شهر أكتوبر تعادل مع بارما، وفوز على تالنتا، وفوز ثمين في السان سيرو على الميلان. تعرض سامبدوريا لأول خسارة له في شهر نوفمبر في المباراة التي لا يرغب خسارتها أبدا، وهي أمام جنوا في الديربي، لكنه حقق في هذا الشهر فوز ثمين في الساو باولو أمام حامل اللقب نابولي، وبنتيجة عريضة 4-1. Anche possiamo lottare con Juventus, con Juve, il Milan per scudetto. أنهى سامبدوريا سنة 90 وهو في صدارة الترتيب بعد تعادلين أمام كالياري وباري، وفوزين ثمينين أمام روما والإنتر. وبعد مرور 14 جولة سامبدوريا في الصدارة ب 21 نقطة، خلفه ميلان والإنتر واليوفي. أما على صعيدي بطولة الكأس وبطولة الكأس الأوروبية، وصل الفريق إلى ربع النهائي. كانت الأمور تسير على الوجه المطلوب للسام، باستثناء خسارة كأس السوبر الأوروبي أمام الميلان. بعد التعادل ذهابا في جنوا 1-1، خسر الفريق مواجهة الإياب في بولونيا بنتيجة 2-0، واستضافت بولونيا مباراة الإياب كملعب للميلان بسبب سوء أرضية السان سيرو. Maldini, Gullit e gol di Ruud Gullit proprio nell'esecuzione di questo calcio d'angolo al 44esimo e 30 secondi. Gullit segna sfruttando alla meglio l'esecuzione di questo calcio d'angolo. Corner Donadoni ha dettato il passaggio Rijkaard, il servizio è perfetto, vediamo Rijkaard che spara ed è gol! Grande gol di Frankie Rijkaard, servito alla perfezione da Donadoni. Aveva già dettato precedentemente il passaggio, poi è arrivato finalmente la pennellata di Donadoni e il tiro incrociato, il diagonale di. تعرض السامبدوريا في شهر يناير عام 91 إلى نكسة أدت إلى فقدانه للصدارة وتراجعه إلى المركز الثالث بعد خسارتين وفوز وحيد وتعادل. لكن في شهر فبراير استعاد الفريق الصدارة بعد أن فاز في جميع مبارياته على فيورنتينا وبولونيا واليوفي وبارما. في شهر مارس خاض سامبدوريا 5 مواجهات، بدأها بالتعادل مع تالنتا وختمها بالتعادل في الديربي مع جنوا، لكن تخللتها 3 انتصارات أهمها أمام الميلان ونابولي. Abbiamo solo Sampdoria, abbiamo la gioia nel cuore, vincere il tricolore, vincere.
على صعيد الكأس وصل الفريق إلى نصف النهائي، أما في بطولة كأس الكؤوس الأوروبية لم يستطع الفريق الحفاظ على لقبه بعد خروجه من ربع النهائي أمام ليغا وارسو البولندي. في مطلع شهر أبريل عوض سامبدوريا خسارته في الذهاب أمام نابولي على ملعب السان باولو بنتيجة 1-0 بأن فاز على ملعبه 2-0 ليتأهل إلى نهائي الكأس ويصبح قريب من تحقيق الثنائية الدوري والكأس. Al lavoro di Mikhailichenko, la palla è per Dossena, la palla filtrante per Invernizzi solo davanti a Galli, tiro, gol! Gol! La Sampdoria va in gol con Invernizzi al 43esimo, 2 minuti dal termine della partita e la Sampdoria praticamente guadagna l'accesso alla finale di Coppa Italia grazie a questa combinazione che ha messo Invernizzi completamente solo davanti al portiere. أنهى الفريق شهر أبريل وهو في صدارة الدوري بعد أن سجل فوزين وتعادل، وكان أهمها انتصار على روما في الأولمبيكو. Continued his run into the middle, if Lombardo could have found him. And surely, a chance and it's there, Bjerkegaard has scored! Sampdoria take the lead. And there was a complete lack of concentration then at the back by Roma. Carboni the culprit. And Sampdoria took full advantage. 4 minutes into the second half. Bjerkegaard, who hasn't scored in the league this season. Lombard. And that could have settled it if Vialli had just flicked that one in there. But it's all over now, and Sampdoria have taken 2 vital points in what they hope will be the path to the Italian league title. The goal from Pietro Bjerkegaard, the Italian international. وفي الخامس من مايو كانت المواجهة الحاسمة والمفصلية بين سامبدوريا ومطارده الإنتر والفارق 3 نقاط. Again, they have to win. Whereas Sampdoria, I'm sure, will be coming here looking for the point, looking to the speed of Lombardo, Mancini and Vialli, and trying to play on the break, with Inter pushing forward at every opportunity. Well, we know Sampdoria have the skill, they have the talent, the technique, but do they have the nerve? And Matthäus tries again. Serena got there, and the second time it's a great header, Klinsmann. Back to the goal. Oh, brilliantly saved. Oh, it's got to Berti, and again Pagliuca. Work and shape of play that's been so well defined, but it isn't defined now because Klinsmann has broken clear. Of counter-attack, but those moments have been pretty rare. But Lombardo has played superbly on the far side, and it's a red card. Welcome back to the San Siro Stadium. Really one major Bianchi. Won well by Berti. Can he go on here? Raymer to Matthäus, and the goalkeeper was lucky. It came straight out to Bjerkegaard. This is Stringara. Down he goes, and Stringara is appalled by the referee's failure. Stringara again. Berti gets it back. This time, Bianchi. Oh, the goal was there. Have been having the run in midfield, but Vialli with Cerezo making a good run, and Dossena is there as well. To this pacey player Lombardo.
Dossena. We'll have to wait a week or so for it to be confirmed mathematically, but take it from me. بعد الفوز على الانتر تعادل الفريق مع تورينو، واصبح في الجولة قبل الأخيرة مطالبا بالفوز فقط على ليتشي في لويجي فيراريس ليحقق لقبه الأول في تاريخه. Alla Sampdoria basta vincere per vincere il suo primo scudetto della storia. Buon pomeriggio dallo stadio Luigi Ferraris da Cesare Barbieri. Non c'è Roberto Mancini, l'uomo più atteso per questa grande festa dei tifosi doriani. Roberto è squalificato, è tra il pubblico e si dice che entrerà in campo a fare un giorno storico per la Sampdoria che lo ricordiamo fino ad ora. Il controllo di Vialli, si accentra Vialli, l'appoggio a Sereso, il tiro ed è già gol! È già gol! È già gol! 1-0! Sampdoria in vantaggio! Il Lecce non... Vediamo cosa succede a centro area. Parte la battuta di Dossena, l'intervento di Zunico, poi il tiro di Mannini, gol! Che gol! Moreno Mannini! Ferrara e Maradona. Lombardo ancora, area di rigore, il colpo di testa di Katanec, Lombardo, Vialli e sono tre! E sono tre! E sono tre! I tifosi sampdoriani possono... È finita! È finita! È scudetto per la Sampdoria! 3-0, la Sampdoria batte il Lecce, la Sampdoria oggi, 19 maggio 1991, vince il suo primo scudetto. I gol di Sereso, Mannini e Vialli nella prima mezz'ora. Sereso si toglie la maglietta, la scambia con un avversario. Boscov guarda l'orologio che scandisce la festa sampdoriana. Sereso e Dossena si abbracciano, campioni d'Italia 1991, lo scudetto alla Sampdoria, che ha meritato in questa annata di cucirsi sul petto il simbolo del primato. Ha vinto 1-0 a San Siro contro il Milan a fine ottobre, guadagnando la vetta nella classifica che poi praticamente non ha più lasciato. Ha battuto l'Inter in casa 3-1, ha saputo vincere 2-0 a San Siro, ha saputo battere al 90° il Parma, ha saputo vincere soffrendo a Roma. Solo la grande squadra può vincere così. Moreno Mannini, eccolo Mancini con il cappellino a festeggiare lo scudetto dopo 3 Coppe Italia. È una vittoria anche della città di Genova soprattutto? No, esclusivamente una vittoria della Sampdoria. Grazie. Io sono qui. Poi mi mettevano a letto finita la cena, lei spegneva la luce ed andava via. Io rimanevo da solo ed avevo paura, ma non chiedevo a nessuno, rimani un po'. Non so più il sapore che ha quella speranza che sentivo nascere in me. Non so più se mi manca di più quella carezza, quella sera o quella voglia di avventura, voglia di andare via, di là. لم يستطع السامب من إحراز الثنائية بعد خسارتين نهائي الكأس أمام روما. استطاع الثنائي جيانلوكا فيالي وروبرتو مانشيني من تسجيل 31 هدف من مجموع 57 هدف سجلها سامبدوريا في الدوري، وال19 هدف التي سجلها جيانلوكا فيالي كانت كافية لإحرازه لقب هداف الدوري.
في هذا الصيف رحلت أسماء مؤثرة مثل لوكا بلغريني بعد 11 موسم مثل فيها الفريق، بالإضافة إلى ثالث هداف الفريق ماركو برانكا والذي رغب بالرحيل بسبب عدم وجود فرصة في ظل وجود مانشيني وفيالي، وتم تعويضهم بالعائد بعد 9 سنوات داريو بونيتي، بالإضافة إلى الدولي ريناتو بوسو والدولي البرازيلي سيلاس القادم من شيزينا. وكانت بداية الموسم مطمئنة أمام روما في كأس السوبر الإيطالي. Di fronte ancora blu cerchiati e giallorossi, vediamo subito la formazione della Sampdoria con Vialli, viene servito da Mancini, ancora la combinazione Mancini, prova il tiro di controbalzo, la palla è buona, gol di Mancini, grande fortuna. في بداية الموسم وفي شهر سبتمبر كانت البداية جيدة، وكان الفريق في المركز الثاني رغم خسارته الجولة الأولى أمام كالياري، لكن في شهر أكتوبر تراجع الفريق تراجع مخيف إلى المركز 11، ثم بعد ذلك في شهر نوفمبر إلى المركز 13. وفي بطولة الكأس وصل الفريق إلى ربع النهائي. أما على مستوى دوري الأبطال وفي المشاركة الأولى في تاريخ الفريق استطاع الوصول إلى دور المجموعات، ودور المجموعات لأول مرة يتواجد في البطولة بعد أن كانت في السابق بنظام خروج المغلوب حتى المباراة النهائية. Poi la mette ancora in mezzo, arriva Dossena, gol! Svelto e furbo, Ha segnato il giocatore più rappresentativo. أوقعت القرعة نادي سامبدوريا في دور المجموعات مع حامل اللقب النجم الأحمر اليوغوسلافي، بالإضافة إلى باناثينايكوس اليوناني وأندرلخت البلجيكي. في بداية المشوار كان على السام مواجهة حامل اللقب النجم الأحمر اليوغوسلافي. ثم التعادل مع باناثينايكوس خارج الديار 0-0. في منتصف الموسم وفي الانتقالات الشتوية تفاجأ الجميع برحيل دوسينا إلى بروجيا في شهر مارس، ومع استئناف منافسة دوري الأبطال لعب سامبدوريا مع أندرلخت مواجهتين في الجولتين الثالثة والرابعة، خسر الأولى في بلجيكا 3-2 وكسب الثانية على ملعبه 2-0. وقبل المواجهة في الجولة الخامسة أمام النجم الأحمر مرة أخرى المطلوب الانتصار لكي ينتزع سامبدوريا الصدارة ويصعد إلى المباراة النهائية. In partenza, anzi sicuramente da parte di Panchev, successivamente il contatto fra i due giocatori viene punito dall'arbitro con un calcio di punizione a favore della Stella Rossa. Vedete inquadrato appunto Mihajlovic, il suo sinistro e il gol. Gol di Mihajlovic per la Sampdoria. Spiovere, tacco di Katanec che riesce anche a toccare Katanec, gol della Sampdoria. Ha toccato di testa Katanec, poi c'è stato un controllo da parte di lunga battuta di Ivano Bonetti, stacco bello da parte di Mancini e gol della Sampdoria ancora. Mancini ha messo in mezzo Vialli, è entrato sul pallone contemporaneamente a un avversario e ha messo l'inesauribile Mihajlovic, vi invia bene, poi il pallone viene lasciato a Vialli per Mancini e le gol 3-1 per la Sampdoria. Grandissima giocata dei due gemelli del gol Vialli e Mancini, e gol di Mancini per il 3-1 a favore della Sampdoria. في الجولة الأخيرة تعادل الفريق مع باناثينايكوس، وكانت كافية للتأهل إلى المباراة النهائية بعد أن أحرز 8 نقاط بصدارة الترتيب، ليضرب موعدا جديدا أمام برشلونة ويصعد للمباراة النهائية من أول مشاركة له في البطولة. خرج الفريق من نصف نهائي الكأس أمام بارما، وانتهى به الترتيب في بطولة الدوري في المركز السادس، لذلك لم يتبقى أمامه سوى بطولة دوري الأبطال.
Más o menos esa será la posición que ocupen los hombres del Fútbol Club Barcelona en el terreno de juego. Una alineación. Stoichkov, Koeman. Primer du Bizarreta, el balón lo ha sacado Ferrer. Lombardo y ha salvado el centro de Eusebio. Stoichkov entre tres jugadores italianos. Vaquero para Stoichkov. Stoichkov ha salvado. Lombardo, que bien lo ha hecho. Rápido y potente, este va bien ahí, es lo mejor que hace. Ari ha enviado Viali. Sigue Stoichkov, apuró la jugada. Primer cambio en el Barcelona. Esfuerzos se pagan. Ahí está Viali, ahora Viali. E mio pupillo, mio figlio, ha avuto una palla gol che è difficile se può sbagliare. Partido final de los 90 minutos. Parece que le va a pegar Ronald Koeman. Gol del Barça, gol de Koeman, ha marcado el Fútbol Club Barcelona. Se adelanta el Barça. Ha señalado el final del partido. El Barcelona campeón de Europa. El Barcelona campeón de Europa. Ahí tiene. Era un evento storico per Genova e forse non è stata preparata come tale. Forse anche il fatto di sapere prima della partita che se ne sarebbero andati sia Luca che Fausto Pari, Tonino Cerezo e altri giocatori, diciamo che questo ha contribuito a far sì che forse la concentrazione non fosse al massimo, anche se la partita era la più importante della nostra storia e della storia della Samp. بعد رحيل عدد من أبرز نجوم الفريق رحل أيضا مدرب الفريق بوسكوف بعد 6 سنوات قضاها مع السامب، وكان بديله المدرب السويدي إريكسون. مركز سابع في الدوري وخروج من أول جولة في بطولة الكأس، لكن في صيف 93 وقبل انطلاق موسم 93-94 عاد الأمل بعد التعاقدات التي حدثت. التعاقد مع النجم الهولندي رود خوليت والإنجليزي ديفيد بلات وعودة سالسانو، وفعلا عاد الفريق إلى وضعه الطبيعي منافسا في الدوري والكأس. لكن ما حدث في أكتوبر 93 كان مؤثرا على تاريخ السامب، وهو رحيل الرئيس التاريخي مانتوفاني. بعد رحيل باولو مانتوفاني تولى الابن إنريكو رئاسة النادي. البداية كانت رائعة وحقق الفريق المركز الثالث في بطولة الدوري، وعاد الفريق للألقاب بعد غياب 3 سنوات وحقق بطولة الكأس لموسم 93-94. Potrebbe toccare Serena per Erani che ferma per Gullit, destro e gol. C'è stata anche una deviazione, mi è parso di aver visto, ed ecco il momento ufficiale. Luciano Nizzola consegna la coppa, vedete che c'è anche la figlia di Paolo Mantovani, ed ecco Bjerkhout che alza al cielo la Coppa Italia. La Sampdoria vince l'edizione 1900. وكان هذا اللقب هو الأخير للسامب إلى يومنا هذا، وبعدها بدأ الانحدار حتى هبط الفريق بموسم 98-99، وفي صيف 2000 خرج النادي بعد 21 سنة من ملكية عائلة مانتوفاني. بعد ذلك أصبح أقصى طموحات السامب هو البقاء في السيريا.